يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم عندنا سحب وجبتين، وجبة عراقي ووجبة فايتر. وعشان نايمات خطية. هاي البرتقالي، هاي النثي ذيلها، هاي العانة مالتها، والفحل نايم. اليوم 2/4 ان شاء الله، 2/4 بالليل، يعني بعد النهار ما جاينا. هاي العراقي هم نسيته نايمة، نفس مكان الأعشاش هناك نسيته نايمة. ان شاء الله نسحب نرجع لكم حتى الفيديو لا يطول. عندنا هاي العراقي وحشي وراكد، خلي يعشيهن وبعدين نسحبه. شلون يقتلها للدود اول شي هي الافراخ، وبعدين يوكل. نسيته نايم خطية. تاخذ اللخ، ما يقدر ياخذ اللخ. يلا يعني يلا خلي يعشي افراخه، نسر فايتر هم يطلع يعشي افراخه، نسحبهن. اللهم صل على محمد وآل محمد. هاي الامهات ان شاء الله نشوف التاجهن جديد حيل الله. صلوا على محمد وآل محمد يرحمكم الله. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله ما شاء الله. يا الله، اللهم صل على محمد.